السلام الغزالات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم كيف وعدتكم ان شاء الله غادي نشارك معكم تبريمه او الدلكه الخاصه بالعرايس اللي غنعتمدوا عليها. هذا هو المكون الرئيسي ديال هذه الوصفه. كنظن ان كثير من الاخوات غادي يعرفوا علاش كنتكلم. هاد الدلكه نتمنى تجربوها طوال شهر رمضان اللي نتمنى يدخلوا سيدي ربي علينا بالخير وبالصحه. هاد الدلكه صدقوني هي من المجربات، كتعطي واحد النظره للجسم، كتنعم وكتعطي واحد الرطوبه هائله، كتحيد منه التصبغات. وحتى البنات اللي عندهم في الجسم ديالهم داك الحبوب، هاد الدلكه كتساعد بشكل رائع في ازاله الحبوب واثار الحبوب. الا داومتوا عليها كتنقي فعلا، كتنقي البشره، كتغطيها بشكل جيد. ندوزو نقول نهضروا على هذا المكون الرئيسي ديال الدلكه ديالتنا. هاد الدلكه غادي نستعملوا فيها طحينه. تنظن ان الجميع كيعرف شنو هي الطحينه. المكون الرئيسي ديال هاد الطحينه هو السمسم. انا كناخذ هذا النوع لحقاش خالي من المواد الحافظه والملونات، وكيستعملوا فيه 100% زنجلان سمسم. نهضروا دابا على الفوائد ديال الطحينه للبشره ديالتنا والجسم ديالنا. الطحينه عندها واحد الفوائد رائعه على الا دخلتوها في الماسكات ديالكم، فوائد فعلا صدقوني رائعه. الطحينه المكون ديالها الرئيسي هو الزنجلان. خاصها تكون كيف قلت لكم طحينه خاليه من المواد الحافظه والملونات، ويكون 100% مستعملين فيها الزنجلان. اوكي، الفوائد ديال الطحينه عندها واحد الفوائد صدقوني رائعه رائعه. الا دخلتوها في الماسكات ديالكم كتعطي واحد النضاره للبشره، كتعالج مجموعه من المشاكل المتعلقه بالبشره كحب الشباب، الجفاف ديال البشره، كتفتح بشكل جيد البشره، كتحيد منه دوك البقع الداكنه والتصبغات، كتصفيه بشكل جيد لحقاش كتحيد منه كاع دوك الاوساخ اللي فيه. كاينين بعض الماسكات اللي كيدخلوا فيهم الطحينه لنفخ تسمين الخدود، لنفخ باش ينفخوا الخدود ديالهم كيدخلوا فيه الطحينه. هاد المكون هذا كتقضي على الحبوب والبثور والرؤوس السوداء بشكل جيد، وكتحافظ على واحد الرطوبه هائله للبشره. ندوز دابا نوريكم كيفاش غادي نستعملوا الدلكه ديالتنا. نتمنى اللي شافت الفيديو ولا اللي يلاه شافتو انا تشترك في القناه ديالي وتشارك الوصفه ديالي مع الاصدقاء ديالها، وما تبخلوش عليا بواحد تعليق واعجاب للقناه. البنات دابا غادي ندوز نوجد التبريمه ديالي. انا هنا غادي نستعمل النصف ديال المقادير، نتوما غادي نعطيكم المقادير كامله. اول حاجه غادي ناخذ، غادي يخصكم الحليب البودره يعني نيدو، غادي يخصكم نيدو. نتوما خاصكم تستعملوا 3 المعالق كبار نيدو. كيف قلت لكم انا غادي نستعمل غير كميه قليله لحقاش ما غاديش نستعملها دابا. غادي ندير معلقه كبيره الطحينه. نتوما خاصكم تستعملوا 5 المعالق. انا كيف قلت لكم غادي نستعمل غير كميه قليله. غادي ندير معلقه ونص.
3 المعالق ديال الكريم المرطب ديالكم اللي كتستعملوا. انا غنستعمل معلقه، نتوما غادي تستعملوا كيف قلت 3 المعالق. الكيكه باش غادي تصاوبوها نتوما غادي خاصكم 3 المعالق كبار ديال الحليب الغبره نيدو، 5 المعالق كبار ديال الطحينه، 3 المعالق كبار ديال الكريم المرطب ديالكم اللي كديروا للجسم ديالكم. غادي تحتاجوا العصير حامضه، انا غادي ندير بعض القطرات كيف قلت لكم. انا غادي ندير كميه بسيطه باش نوريكم الوصفه. من بعد غادي نخلطوا هذا الشيء القوام ديالكم بحال هكا. الى القوام ديالكم جا شويه قاصح غادي تزيدوا عليه واحد القطرات ديال الماء، ماء عادي. نزيد واحد شويه عاوتاني. القوام ما خصوش يكون قاصح، خاص يكون قوام كريمي بحال الكريم. القوام ديالنا ها هو واجد. دابا غادي نوريكم الطريقه ديالو. غادي نوضعوه على الجسد ديالنا كامل، وحنا نديروا واحد الحركات دائريه. ناخذ الكريم ديالي غادي ندهنوا به الجسم ديالنا كامل. انا الخليط اللي درت غادي نديرو غير يدي. هاد الكميه غتقدكم غير اليدين ديالكم والوجه ديالكم. بالنسبه للبنات اللي عندهم الحساسيه من عصير الحامض يقدروا ما يحطوش، يديروا غير هاد المكونات. غنخليه ينشف. منين ينشف معايا الخليط ومن بعد نتشاوفوا باش نعملوا الدلكه، باش نبرموه. دابا البنات غادي نبدا نبرم فيها، ندلك فيها واحد الحركات دائريه. كيف قلت لكم نتوما غتخليوها تنشف وغادي تبقاو تبرموا فيها. ندلكوها تليك مع واحد الحركات دائريه. جربوها على حسابي. هذه وصفه هاد الدلكه راها رائعه. كيف قلت لكم راه الناس جربوها وجابت معاهم نتائج غزاله. من بعد البنات ملي تلكوها كتشوفوا داك
الزيت ديال الطحينه اللي الزيت ديال حبوب السمسم رائع، كيعطي واحد الرطوبه ديال لا كيعطي رطوبه للبشره ديالكم. نتمنى تجربوها وتردوا عليا. اللي عجبتها الوصفه كيف قلت لكم ما تبخلش عليا بواحد اللايك وتشاركها مع الاصدقاء ديالها. نتمنى انكم تنضموا للقناه ديالتي كيف قلت لكم. يلا باديه، كنتمنى منكم التشجيع. شوفوا البنات كيف كتخلي روعه، كتخلي الجلده رطبه. واحد الرطوبه. بعد البنات من سالي الديك ديالنا غادي تغسلو كيف المعتاد. هاد التبريمه كتستعمل 3 مرات في الاسبوع. من الافضل تعملوا غير واحد الدوش خفيفه، من الاحسن غير بشويه الماء دافي ومن بعد شويه الماء بارد باش تغلقوا المسامات ديالكم. هاد الدلكه كتستعمل 3 مرات في الاسبوع. صدقوني كتعطي واحد لمعان رطوبه للبشره. نتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا. نتمنى منكم كذلك تدعيم القناه بالاشتراك، كذلك التعليقات. اللي مهتمه بوصفات اخرى من ضمن وصفات سلسله العروسه تخلي لي تعليق وتقول لي الوصفه اللي باغا. ان شاء الله غادي نشارك معكم وصفه سحريه، فعلا سحريه لجمال وصفاء الوجه من الوصفات المجربه. اللي مهتمه بالامر تخلي لي تعليق. خليتكم فرحة سيدي ربي. الى وصفه واحده اخرى.